أعزائنا المستشارين متتبعي شركة أوريفلام، السلام عليكم. جميع أسرة أوريفلام كتمنى لكم سنة سعيدة مليئة بالنجاح، المتعة والجمال مع المنتجات ديالنا. وحيث مازال الاحتفالات ديال هاد السنة الجديدة مستمرة ومازال كنتبادلوا الهدايا مع بعضنا، هادشي علاش أوريفلام جاتنا مستجدات رائعة خلال كتالوج شهر يناير 2018. أول منتوج غادي نقدمه لكم هو مجموعة نوردن جلو برائحة البندق، الوردة الحمراء والمسك. هذه المجموعة شاملة وكتكون من جل الاستحمام اللي كينظف البشرة بلطف، من كريم للجسم اللي كينعم البشرة وكيرطبها، واخيرا العطر ديالو اللي تنرشوه باش نكملوا الشياكة والأناقة ديالنا. ويمكن لكم تحصلوا على كريم للجسم وجل الاستحمام مجانا إذا قمتوا بشراء عطر نوردن جلو ب 199 درهم فقط. وكعادتها مجموعة جورداني جولد دائما معودانا بالجديد، وهذا الشهر جاتنا مصحح عيوب البشرة اللي كيغطي العيوب تماما وكيعطي البشرة واحد المنظر رائع وشاب. هذا المصحح الشكل ديالو عملي جدا، فجاء على شكل احمر شفاه باش تسهل علينا طريقة الاستعمال، والثمن الافتتاحي ديالو هو 109 دراهم فقط. أما الجديد ديال إيسانشلز فهو كريم مغذي بالنسبة لبشرة الوجه، كيحتوي على فيتامينات متعددة، وكذلك واحد لو ساشي ديال القناع الكريمي اللي يمكننا نستعملوه مرة في الأسبوع للتغذية والترطيب. ما تفلتوش العرض الافتتاحي ديال هاد المستجدات. كريم الوجه تيبقى ب 35 درهم، أما قناع الوجه فب 9 دراهم فقط. الكل كيعرف مجموعة العناية بالبشرة من نوفيج، والكل كان كينتظر هذا المنتوج هذا من المجموعة اللي هو مزيل الخلايا الميتة الدقيقة لبشرة الوجه، اللي كيخلي البشرة منظفة، اللي كيقشر الخلايا الميتة وكيخلي مسام ديال البشرة أقل وضوح. ما تفلتوش كذلك العرض الافتتاحي ديالو اللي كيخليه غير ب 99 درهم فقط. كيف ما ذكرنا في التقديم ديال هذا الفيديو، هو انه هذا الشهر شهر الهدايا، واحد الهديه اللي الكل يتمنى تجي هذا الشهر هو مجموعه سباركل ان باريس. سباركل ان باريس هي مجموعه برائحه ذكيه جدا بالفيتيفي، لا بي دو بوايي وزهره البرتقال. جانا هاد المجموعه بجل استحمام ومستحضر متلألئ الجسم بنفس رائحه العطر. الثمن الافتتاحي بالنسبة لجهاز الاستحمام هو 49 درهم، وبالنسبة للمستحضر المتلألئ للجسم فهو 39 درهم فقط. جميع النساء كيعرفوا ان فين ما تنبغيو نديروا المكياج لابد ما نحتاجوا المرآة. داكشي علاش اوريفلام جاتنا بهاد المرآة العمليه جدا ذو وجهين. الوجه الاول فيه مرآة عاديه، اما الوجه الثاني ففيه مرآة مكبره. هاد المرآة كتكون من زاويه قابله للتعديل باش كتسهل علينا ايجاد الوضع المناسب باش نوضعوا المكياج ديالنا بكل سهوله. اما الجديد في عالم الفرش ديال اوريفلام فهي الفرشاة الخاصه بالحواجب اللي عندها واحد الراس مائل اللي كيعطينا واحد التحديد غايه في الدقه. والفرشاة الثانيه هي فرشاة براس دائري مذبذب الشكل اللي كيسهل علينا تحديد الخدين، دقن الانف والجبين. اوريفلام جاتنا بهذا المنتوج اللي كيسهل علينا تنظيف الفرش ديال المكياج واللي كيعاوننا نحافظوا عليهم. الثمن الافتتاحي ديالو هو 39 درهم فقط. المجموعة العائلية لوفين كير اللي كتحبوها جميع جاتنا بكريم استحمام ناعم ومنظف واللي كيحتوي على معدل حموضة معتدل وبحجم عائلي. الثمن الافتتاحي ديالو غير 89 درهم فقط. اما في عالم العنايه باليدين اوريفلام عوداتنا دائما على الجديد، وجابت لنا اليوم جوج ديال المنتوجات جداد. المنتوج الاول هو كريم زيت لافوكادو للخصائص ديالو مرطبه، تساعد على تحسين نعومه ترطيب ومظهر اليدين الجافتين والمتعبتين. اما الكريم الثاني فهو كريم اليدين بتوت البحر اللي عنده خصائص واقيه وكيساعد على حمايه اليدين الجافتين وتعيد لها الجمال ديالها الطبيعي. واللي كيميز هاد الكريمات الجداد هي كذلك الرائحه ديالهم الذكيه جدا، فما تفلتوش العرض الافتتاحي اللي تخلي لي كريم غير ب 29 درهم فقط. اما اخر منتوج معنا اليوم هو منتوج من مجموعه ميلك اند هاني جولد، فهو كريم لليدين والجسم اللي صمم خصيصا بواحد العطر خاص اللي هو عطر زهره لوركيدي او السحلوبيه، اللي هو واحد العطر انيق جدا واللي غادي يخلي البشره ديالكم ماشي غير معطره ولكن كذلك مغذاه
ومرطبة. العرض الافتتاحي ديال هاد لاكريم هو 39 درهم فقط. اما الان فغادي نمروا العروض ديال كتالوج يناير 2018 مع اول عرض غادي نقدمه لكم واللي هو من مجموعه جورداني جولد. فإلا شريتوا عطر جورداني جولد اسينزا غادي تحصلوا مجانا على كريم الجسم المعطر من جورداني جولد اسينزا. اما العرض الثاني فهو من مجموعه لوف ناتور وهو الا شريتوا الجل المنظف او كريم الجل للوجه فكتحصلوا على صابون بزيت الزيتون والصبار مجانا. اما الا شريتوا كريم الوجه من مجموعه اسينشالز فيرنس فكتحصلوا على الجل المنظف بالمجان. والعرض التالي هو من مجموعه ايكو بيوتي، الا شريتوا الحليب المنظف او المنشط فكتحصلوا على الثاني من اختياركم مجانا. وما تنساوش تزيدوا رمز المنتوج المجاني في الطلبيه ديالكم. إكلا أوم جاتنا بعرض جد مغري، هو إلا شريتو عطر إكلا للرجال كتحصلوا على السبراي المزيل للعرق بالمجان. أما مجموعة لوف بوشن فجاتنا بعرض جد رائع، وهو إلا شريتو عطر لوف بوشن كتحصلوا بالمجان على كريم الجسم وعلى سبراي معطر للجسم. اما بالنسبه للمكياج فمجموعه دوان ما نساتناش، وعند شراء ماسكارا لاش ترانسفورمور من دوان فتتحصلوا بالمجان على فرشاه مشكله للرموش من اختياركم. والمنتوج اللي كيفوز بافضل سعر لهاد السنه فهو قلم الكحل العينين دوان اللي جانا بخصم ديال 70%. باش تستافدوا من هذا الخصم ما عليكم غير توضعوا طلبيه بقيمه 100 درهم وتحصلوا عليه 19 درهم فقط. وزيادة على هذا فأوريفلام تعطي الحق مع كل طلبية ديال 100 درهم القلم ب 19 درهم، يعني إلا دوزتي طلبية ديال 200 درهم فيمكن لك تستافدي من هذا العرض 2 ديال المرات إلى آخره. العديد من النساء كيعانيوا من مشاكل تقدم سن البشرة وفي نفس الوقت كيبغيو يحاربوا لون البشرة غير الموحد، البقع الداكنة والكلف. فعوض تستعملوا منتوجات كثيره ومختلفه لكل مشكل، نوفيج برايت سوبليم كتقدم لكم حل شامل لهذه المشاكل ويمكن تستعمل من طرف جميع الاعمار ابتداء من سن 25 سنه فما فوق. وإلا كنتو كتلاحظوا ظهور أولى التجاعيد الدقيقة والتجاعيد التعبيرية وخاصة في منتصف الثلاثينات، كونوا حريصين على إعطاء البشرة العناية اللازمة باش تقدر تقاوم هاد العلامات مع مجموعة إيكولاجين اللي كتحفز إنتاج الكولاجين في البشرة وبالتالي كتقلل من التجاعيد بنسبة 33%. مجموعة ألتيميت ليفت من ماركة نوفيج هي مجموعة كتلتزم بتجديد مرونة البشرة ومحاربة التجاعيد العميقة. هذه المجموعة كتهم سيدات في سن 40 فما فوق وكتعمل على تفعيل دور الإلاستين في البشرة لإعطائها مرونة أكثر ب 70% خلال 12 أسبوع من الاستعمال. أما بالنسبة للبشرة اللي كتسمى بشرة ناضجة أو البشرة في سن 50 فما فوق فكتحتاج لترطيب عميق وفعالية ضد التجاعيد والبقع الناتجة عن تقدم السن. كل هذه الحلول متوفرة في مجموعة تايم ريستور بمزايا الخلايا الجذعية النباتية لنبتة لانسيولي والصويا. هذه المجموعة ساعدت 94% ديال النساء اللي جربوها في الحصول على بشرة موحدة ومرنة أكثر. في بزاف الحالات كيكون الاحتياج ديال البشرة الأساسي هو الترطيب والعناية العميقة. إلا ضفنا لهاد الاحتياجات لون بشرة باهت غير موحد، بقع داكنة وفقدان نضارة، فالحل أكيد غادي تلقاوه مع مجموعة اوبتيمالز ايفن اوت الجديدة اللي كتقلل من هاد العلامات وكتمنع الظهور ديالها من جديد. مجموعة جديدة اوبتيمالز ايفن اوت للتخلص من البقع الداكنة واللون البشرة غير الموحد، مع خليط من مكونات سويدية طبيعية ومكونات غنية مرطبة مصممة خصيصا باش تلبي احتياجات كل نوع من أنواع البشرة. أما خلال هذا الكتالوج فغادي نكتشفوا المجموعات الجديدة ديال اوبتيمالز اللي كتسمى مجموعات اوبتيمالز إدغا للترطيب والعناية. مجموعة اوبتيمالز إدغا كتقدم لنا الخطوة الأولى من أولى خطوات العناية بالبشرة اللي هي التنظيف عبر جوج المنتجات اللي هما الجل المنظف المنعش والمنشط المنعش لجميع أنواع البشرة. اوبتيمالز إدغا هي عبارة عن مجموعة منتجات اللي التركيبة ديالها منتقاة من الطبيعة بعناية ومحضرة بدقة من طرف علماء أوريفلام. هاد المنتوجين كيعزوا النضارة ديال البشرة، كينظفوها وكينقيوها بلطف وكيساعدوا في الحفاظ على التوازن ديال الترطيب في البشرة ديالنا.
الخطوة الثانية من خطوات العناية بالبشرة هي منطقة محيط العينين، واللي كنلقاو الاحتياجات ديالها كاملة في كريم منطقة العينين لجميع أنواع البشرة أوبتيمالز إدغا. هاد الكريم كيرطب البشرة، كيمنح نضارة فورية، وكيقلل من مظهر الهالات السوداء والانتفاخ تحت العين. أما بالنسبة للخطوة الثالثة اللي هي دائما التحفيز، فيمكن لنا نستعملوا السيروم المحفز ديال الترطيب لجميع أنواع البشرة أوبتيمالز إدغا. هاد السيروم كيمنح ترطيب على مدار 24 ساعة، كيعطي نضارة طبيعية أكثر للبشرة، وكيكشف عن بشرة صحية ومنتعشة. أما الخطوة الرابعة واللي هي الترطيب، فهنا كتختلف من نوع بشرة إلى آخر، ودابا غادي نكتشفوا الكريمات الخاصة بالترطيب لكل نوع من أنواع البشرة. أما إلا كتعانيوا من بشرة حساسة أو جافة، يمكن لكم دائما تستعملوا المنتجات المذكورة في الخطوات السابقة. وبالنسبة للترطيب فكنصحكم باستعمال اوبتيمالز إدغا كير، كريم النهار وكريم الليل. بالتركيبة ديالهم الخفيفة والمرطبة بعمق كيحميو ضد المؤثرات البيئية، كيحسنوا من إشراق البشرة، كيرطبوها بعمق ولكن كيهدئوها وكيخفوا من الحساسية ديالها في نفس الوقت. النوع الأخير من أنواع البشرة هو البشرة الدهنية. هاد البشرة كتعاني من إفرازات دهنية كثيرة، وكتحتاج نوع خاص من المنتجات اللي غادي ترطبها بلطف بلا ما تثقلها. كنصحكم دائما باستعمال المنتجات المذكورة في الخطوات السابقة، وتكملوا الروتين ديالكم في الصباح والمساء مستحضر النهار والليل الموازي للبشرة من مجموعات اوبتيمالز إدغا مات. هذا المنتوج كيقلل من اللمعان، كينقص من حجم المسام، وكيمنع تكون الزهم الزائد. الجمال كيبدا من الداخل دائما، داكشي علاش اوريفلام كتكمل عرضها لتغطية احتياجاتكم للجمال الكامل مع مجموعة المكملات الغذائية ويلنس. مشروب توازن طبيعي ويلنس هو مشروب غني بالبروتينات، كيساعد الجسم على الحصول على طاقة وتركيز ذهني، وكذلك على الحصول على وزن مثالي باتباع النصائح الموضحة في كل كتالوج. مشروب ويلنس هو الإضافة المثالية لنظام غذائي متوازن وصحي. كنتمنى تكون مستجدات كتنالت إعجابكم، وأن العروض مغرية بالنسبة لكم، وأنكم تقضيوا سنة ممتعة. إلى اللقاء في الكتالوج القادم.